السلام عليكم، معكم وصفات سهله ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم اقترح عليكم في فيديو هذا ماريسكو ولا فداوي بفواكه البحر ولا في دواء فواكه البحر. فالمكونات جد بسيطه: 300 غرام فواكه البحر، واحد البصله صغيره 60 70 غرام ما كديش بزاف، وواحد درجه الثومه، وثلاثه كترات طوماطيش محكوكين، واحد معلقه طماطم مركزه. فهاد الطماطم مركزه تبقى اختياريه. واحد الفلفله، معلقه صغيره الفلفله حمراء ولا الفلفل غبراء ولا بابريكا، الراس الزعفران والملح حسب الذوق. بالنسبه للفداوش، هما الفداوش غلاطين كما كتشوفوا. انا عملت 400 غرام، ويعني واحد طاسه ستيتوا. نتوما كتعملوا على حسب الاشخاص اللي عندكم في الدار. حنا اربعه، يعني جوج كبارين وجوج دلعي صغارين، فعملت 400 غرام. الطريقه جد بسيطه وسهله. هنايا عملت واحد 5 زيت كحله حتى سخنت مزيان، وسيبت فيها ديك البصله اللي هي مقطعه مشلضه كما كنقولوا، ولا مقطعه داديتو ستيتوي. فنعملوا هاد الشلض مع في ديك الزيت مزيان، ماشي باش نقليوها، ولكن مش نقليوها مزيان، يعني ماشي تترجع كحله وخصني تطلق الماء ديالها، ماشي تتقلى. فصافي نضيف هنايا، نضيف واحد ديك الراس د الثومه، ماشي راس مكمل غير واحد درز د الثومه اللي قطعته مقطع، ماشي محكوك وماشي مدقوق، فهو مقطع فكما كتشوفوا نخلطو حتى يتخلطوا المذاقات وتقلى ديك البصله مزيان. اللي كيقولوا هنايا كيقولوا كتبوتشار، يعني كتطلق ديك الماء ديالها وتطلق ديك المذاق ديالها الا هي ولا ديك الثومه، ومشي ما خليهاش تحمر ولا شي حاجه. فهنايا نزيد نقليها كما عاد تشوفوني. انا غنضيف ديك ماريسكو. انا عملت ماريسكو او فواكه البحر كون خلاطه، شريتها ديك اللي متلجه كنشريها وكنخليها في النبيله ولا ودي كنت كنستعملها. فكنخليها حتى كيزول من ديك الماء وديك الثلج ديالها عاديك. هنايا واحد الملاحظه: انا هنايا حيت ديك الا لاحظتوا حيت ديك الميخاس، خليت غير الحوت وميخيجاو ناس اللي هما بلا كونتا ديالهم، يعني بلا ديك محر ديالهم، ما عرفتش كيقولوا له فكما كتشوفوا عملتهم حتى تقلى ديك الحوت مزيان، وخليت ديك غامبا وميخيجوناس والميخاس اللي هما باقيين بالكونتا ديالهم، يعني بالغطا ديالهم وداكشي ديالهم، خليتهم بوحديتهم هما الاخرانيين لان هذوك كيطيبوا غير بالربو. فكما كتشوفوا انقلي انا ديك الحوت مع ديك البصله وديك الثومه وواحد 5 زيت كحله مزيان. فنذكركم، انا نقول لكم، انا بالنسبه لي انا بايجيرا عندي اربعه، يعني حنايا جوج ناس كبارين وجوج العيال صغارين، فانتوما كتعرفوا يعني اربعه. نتوما على حسب اللي عندكم في الدار. عندكم شي كاسو كبير، شي طنجره كبيره هيدا حانيه ما تكونش عاليه، ماشي طنجره الساعه طبعا عندكم شي مقيله كبيره ولا هذيك تجي فيها حسن وحسن، يعني الحق ضرب. فنخلي الحاجه ديال هادو حتى يتقلاو مزيان دائما مع التحريك، لان بايجيرا كتجي كبيره كيمشيو لنا القناه. ودائما اذا عندكم بوطه الغاز فهي حسن وحسن وحسن وحسن، يعني ما كاينش بحال بوطه الغاز الحق ضرب. يعني انا ما كتعجبنيش هاد البيترو، يعني هادشي اللي كاين فبوطه الغاز كتعطي العافيه كل شيء، نقعد المقله كامله وكتعطي السخانه كل شيء. هنايا ضفت كما قلت لكم طوماطيشه، يعني واحد طوماطيشه كبيره محكوكه مزوله الزريعه وكل شيء. طب كذلك عملت ديك معلقه بابريكا. اذا ديتو الفيديو حتى الاخر، انا في الاخر ما عملتش ديك الطوماطيش مركزه عليه، اولا طوماطيش د لاطه ولا عيشه لاطه طوماطيش د عيشه كل واحد شنو يقولها فهذيك بالنسبه لي انا ما عملتهاش، نسيتها، ولكن ماشي ضروريه. هي في الحقيقه في دواء
وبايجا وهذيك كاين انواع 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 بايجات وانواع فيديوهات. كاينين بالينسيانا، اندلسا، كوردوبيسا، يعني اسبانيا كامله كل منطقه وكل مدينه عندها بايجا كيعدلوها بوحدها. كاين كيعدلها بالقلين، كاين كيعدلها بالجداد، كاين كيعدلها بالقلين والجداد، كاين بغولال، كاين بكلشي. فهي كتعدل اصلا، كتعدل بواحد الصلصه اخرى اللي ان شاء الله في شي فيديو اخر نعدلو ديك الصلصه، نعدل معكم بايجا اللي هي بايجا بالينسيانا ان شاء الله. كتدي لبوان، كدي بزاف د المواد. فانا عملت الملح، نتوما انا الملح عملت نيشان. علاش عملت نيشان؟ لان عارفه القياس ديالي شنو هو. نتوما كعملوه بالتدريج وكثر، واذا كنتو القلدو مش تشريوه عاد تعدلوه مشري، فانتوما كتعرفوا من احسن عملوا شتيتو حتى تقيسوا في الاخر عادي بحال اللي عملنا في الفيديو د بايجا. فكما كتشوفوا زيت ديك الشعريه، انا قلت لكم عملت 400 غرام، يعني 100 غرام كل واحد. فكنخلط مزيان، كنقلي ديك الفداوش مع ديك طوماطيش وديك فواكه البحر. هنا غنضيف الكالدو نخلي لكم فيديو باج تحت في صندوق الوصف باش تشوفوا كيفاش عدلت انا الكالدو بالمرايه. بغيتو تشريو برك، تشريو ديك البرك اللي كيتباع هنا، انا شريته من ميركادونا د ماريسكو. بغيتو تستعملوا هذا، كاين ماريسكو، كاين د الحوت عادي، وكاين د الخضره، كاين انواع واشكال. فانا هنا استعملت د الماريسكو. فبغيتو تستعملوا هذاك اعملوا هذاك، بغيتو تعدلوه انا قلت لكم غنخلي لكم في صندوق الوصف د باجا كيفاش انا عدلت. كنعدل المرايه كيجي حسن وحسن، يعني ما كاينش شي بحالو الحق د ربي. فما كاينش شي بحالو انكم تعدلوا كالدو في الدار، كتشريو مرايه وكتعدلوها نتوما. ما جبرتوشي اما كتعدلوا، نعطيكم الحلول كامله اما كتجبروا واحد كنور د الحوت تخليوه يغلي مع الماء، ماشي نيشان، تعدلوش نيشان كيجي خايب. خليوه يغلي مع الماء تقريبا واحد لتر و 100 د الماء دات لي انا. ولا عملوا حتى اذا اقتضى الحال عملوا الماء بوحديته، كتجي مزيونه الحق د ربي. ولكن ما بوحديته بحالات اذا كان عندكم ماريسكو بصح، يعني بصح زعما انا عندي ديك يعني ماريسكو طبيعي حسن وحسن كيجي كيحمق واللذه كيفاش كتجي. فهنا دائما مع التحريك انا كما قلت لكم عندي بيترو يعني ما كديش العافيه. اذا لاحظتوا ان العافيه في بعض الجناب ما كتوصلش عليها، كنحرك وانا كندي ونجيب. علاش؟ باش كتبقى مسطحه، ما كتبقاش بكرات، فهمتي؟ كتبقى ماشيه منطه واحده، ما كتبقاش بالكره هنايا وكره هنا. فدائما نهار متحركوا تكونوا كتحركوا بالكره، حركوا حتى المقله. هنايا كما كتشوفوني عندي فصافي. هنايا زيت غامبا ميخيجونيس وديك الميخاس، يعني اي نوع د الحوت عندكم كيطيب دغيا اولا الماريسكو ولا فواكه البحر كيطيب دغيا زيدوه حتى الاخر. فكما كتشوفوا نخليهم دابا يتقلاو شتيتو. بالنسبه لواحد ملاحظه صغيره نسيت ما قلت لكم شي بالنسبه للمريقات اولا كالدو ولا كل واحد شنو كيقول فهذيك زيدوه تدريجيا. انا بالنسبه هنايا انا ماشي نزيد لان كنشوف كنت كنشوفها علاين كتشرب وزيدت شي حاجه. فانتم عندكم ميزانكم، عملوا واحد المقدار مثلا نص لتر ولا 600 مليلتر يعني في الاول. الا شفتوها شربت بزاف فزيدوا لا وما تخافوش. دائما انا عندكم انا نقول لكم التوتال عملت شي لتر و100، يعني نتوما كتزيدوا تدريجيا شتيتو مورا شتيتو. وفي الاخر كتبقى اما اذا عجبتكم كتعجبكم مرقه ولا كتعجبكم شحته، يعني كيبقى في الاخر الذوق ديالكم. فكما كتشوفوها صافي انا زدت هنايا وغنخليها حتى يطيبوا هادوك. Free Audio Library. Demo. هي كما كتشوفوا الفيديوهات ديالي واجده معدله، كتجي هي هذيك في البونتو كما كتشوفوا كتجي كتحمق. كنتمنى تجربوا وتعجبكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. الا جربتوها قولوها لي. فغندوزو نعدلو اليولي ولا صلصه الثوم. فكما كتشوفوا المقادير جد بسيطه، واحد البيضه
كتره صغيره د الخل ولا الليمون، الثوم هي رئيسيه، والزيت باريخيل او المعدنوس كيبقى اختياري. فانا عملت البيضه سهله، يعني سهله كتصدق 100%. البيضه اللي خصها تكون الجو على حسب جو المطبخ. والزيت، بالنسبه للزيت اللي هي معروف ان مثلا ما عندكمش باش تقيسوا البيضه، مثلا بيضه يعني الوزن ديالها في 4. فبالنسبه لكم انا قلت كاس الزيت وكاس الزيت كحل وكاس الزيت البيضه، فهي كتدي يعني اذا البيضه فيها 60 غرام فكضرب ديك 60 غرام كضربو في 4. انا بالنسبه لي عملت كاس الزيت يعني واحد البيضه، كاس الزيت كحله وكاس الزيت بيضه. اذا كتعجبكم خفيفه فزيدوا لها واحد كتره د الماء، كما كتعجبكم قاصحه زيدوا لها الزيت. دائما الزيت فهو الزيت هو اللي كيقصح. عملت الخل فانا حاولت ما نقطعش من الفيديو باش تشوفوا انا كتصدق 100%. هو اليو ديالي واجد، وفيديو ديالنا واجده كالغدا اليوم. هو فيديو كنتمنى تعجبكم، وإلا عجبتكم ضغطوا على زر اللايك والاشتراك باش يوصلكم مزيد من الوصفات ان شاء الله يا رب.